سلام البنات، كدايرين بخير؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا اختي. وجايه اختي بوتي قول تقطن او اختكم زينب جايه اختي وجايبه لكم تبرعات، جايبه لكم الجديد، جايبه لكم يا اختي الهدايا والكادوات يا اختي باش يدخل عليكم 2022. يدخل مبرع. دخلوا اختي فرحانين نحيدوا لنا 2021 لا علاقه. قررنا 2022 يا اختي غادي نبرعكم عند بوتي قول تقطان اختي. تكون اختي جلابه كادو من عند بوتي قول تقطان. وبلاتي اختي ماشي غير جلابه زائد فولار زائد توصيل كله بالمجان، هديه من عند بوتي قول تقطان اختي. غير ما بغاش يبرع راسو وما بغاش يكون من فائزين ومن الناس اللي غادي تدخل عندهم 2022 غتدخل عندهم غزاله، غتدخل اختي جلابه كادو من عند بوتي قول تقطان. غير اللي ما بغاش يدخل للسحب لهاد المسابقه هذه البنات كلكم دخلوا للسحب. المسابقه اللي غزاله، المسابقه اللي عندها شروط، 3 ديال الشروط فقط اللي هما ساهلين البنات. الشروط ما نطلبوا منكم حتى شي حاجه، الشروط اللي هما ساهلين. ونزيدكم البنات تختاري اختي الجلابه اللي بغيتي، ما غنحددش ليك اختي جلابه على حسب الثمن. اختاري اختي جلابه انت اللي بغيتي والثمن انت اللي كتحديه على حسب الموديل انت اللي غتختاريه في البوتيك. كاين لوشوا تبارك الله، كاين جيبات اختي ديال الكريب التنبات، كاين اختي المليفه بالطرز اللوينات، وكاين اختي الكاشمير. واختي برعي ليا راسك واختاري اختي اللي بغيتي. وكاين الفودان. المهم اختي جلي لي بان اللي بغيتي واللي حب الخاطر هي اللي غادي تكون وهي اللي غادي نصيفطوا لك كادو من عند بوتي قول تقطان. ونزيدك اختي زائد كاين لوشوا، يا تختاري اختي جلابه يا تختاري اختي القفطان بلا حزام، حتى هو كاين بالكريب بالتنبات اختي وبالطرز وشي حاجه اللي عامره شارجي المناسبات. ايوا اختي غير ما بغيتيش تدخلي وتشاركي معنا في المسابقه ديال بوتي قول تقطان، مسابقه اللي اول مره في المغرب، اللي الشروط ديالها ساهلين اختي وتوصلك حتى لباب دارك وجليبه او قطان. كما قلت لكم الشروط كلشي كيتسائل دابا شنو هما الشروط اللي هما اسهل ما يكون. الشروط اختي 3 شروط اللي هما انك تكوني مابوني عندنا في القناه، ضروري هذه سهله تكوني مابونيه في القناه وتشري في هاد 10 ايام البنات. ضروري ما تشري عندنا جليبه، ضروري غتكوني محتاجه جليبه في هاد البرد هذا تفاي بها، ضروري تكوني تشري البنات. من شروط المسابقه كما قلت لكم انك تكوني تشري جلابه عندنا في هاد 10 ايام هذه. يعني ملي الناس اللي كيراهم عارفين، الناس اللي كيدخلوا للخاص اللي بغات تاخذ جليبه راه ضروري كيكون الكونتاكت بيناتنا وكيبقى يعني كنصيفط ليها هي الكونت يعني، وانا كنصيفط ليها الروسي يعني كيبقاو الروسيات هما اللي غادي ندخلوهم في السحب كما قلت لكم. يعني من شروط البنات تكوني غتاخدي جلابه في 10 ايام تشري من عند بوتي قول تقطان، وتكوني مابونيه في القناه، ابوني البنات في القناه، وتكوني مفعله الجرس، دايره اللايك ومفرجه الفيديو من البدايه ديالو حتى النهايه ديالو، وتابوني معنا حتى في الانستغرام في جميع التواصل ديال بوتي قول تقطان، في الانستغرام في الفيسبوك، وتبارطاجي يا اختي القناه اللي غادي تهلا فينا وتخدم معنا وتعاون معنا وتبارطاجي لنا القناه مع العائلات ديالها والحباب ديالها والاصدقاء ديالها، هي اللي غيكون عندها الحظ انها تفوز بالمسابقه. يعني هادشي ساهل، ما طلبش منكم شي حاجه، نتوما غزالين وكنحبكم. هادشي ساهل عليكم. انا درت لكم شي حاجه ساهله باش كلشي بغيتو يربح. غتكون رابحه وحده. يلا البنات رابحه وحده اللي هي غتبرع معنا. المسابقه اللي سهله، علاش ما تكونيش انت اختي تتفرجي في الفيديو، انت اول وحده اختي تفرجي في الفيديو، دخلي دابا وحقي هاد شروط المسابقه اللي انا قلتهم ليك اللي هما ساهلين البنات كلشي غادي يقدر عليهم. غنعاود نقول البنات تختاروا اللي بغيتو. غنخليكم بالنسبه للموديلات اللي غادي الناس اللي غادي يشوفوا كما قلت لكم من شروط المسابقه انك تشري جلابه فهاد 10 ايام هذه وتدخلي للسحب. راه غادي الفيديوهات البنات يعني هذا الفيديو غيكون غير تعريفي عن المسابقه. دخلي الفيديوهات اللي حطيت لكم قبل راه هما 3 الفيديوهات يعني كاع جلبات ديال البرد، غتدخلي تختاري معاهم. وحتى الفيديوهات يعني كاع الفيديوهات اللي حاطه في لاشينا داخل المسابقات، دخلي اختي اي فيديو تفرجي ليا فيه اختي مع راسك على خاطرك، واختاري لي اختي جلابه اللي بغيتي او قبطان اللي بغيتي. غادي تكون فائزه معنا. واللي سيدي اللي بغات تشري جلابه البنات راه كندخل الفيديوهات اللي قبل تختار منهم او نديروا معها ابل فيديو عبر الواتساب وتختار الموديل على حسب القياس. المهم تواصل معنا، غنخليكم نيميرو التليفون في صندوق الوصف او في اول كومونتير. الناس اللي ما كيعرفوش يدخلوا لصندوق الوصف غنخلي لكم اول كومونتير، غنخليكم نيميرو التليفون اللي بغات شي استفسار على المسابقه او بغات تشري جلابه وتدخل المسابقه تواصل معنا عبر الواتساب. ومرحبا بكم كاملين. وبغيت اكبر عدد من المشاركين في المسابقه لان بنات اللي جاي افضل، اللي جاي اكثر. ما كاين غير التهلا وكاين غير التبرع وما كاين غير داكشي الخيال العلمي مع بوتي قول تقطان. معلك اختي الا انت تهبطيت، انت اختي كتشوفيا تهبطيت ديري ابوني في القناه لانك ما غاديش تندمي. ديما هاد القناه ديال قول تقطان كتفاجئكم بهدايا بجلبات اللي هما رائعين بكاليتي زوينه وباثمن اللي هما جد مناسبين.
كنتمنى نكون وصلت لكم الفكره وتكونوا عرفتوا شروط المسابقه. واللي ما فهمتش شي حاجه كما قلت لكم دخل عندي الواتساب ومرحبا بكم كاملين. ما بغيت نقول لكم كاين شي استفسار يلا تواصلوا معايا مرحبا نعاود لكم نعاود عاوتاني نشرح لكم. المهم البنات كما قلت لكم نعاود لكم غير شروط المسابقه باش كنأكد عليكم وكل شيء فهمني. المسابقه البنات انك تشري ضروري جلابه بوتي كولد قطان، تكوني مابونيه في لاشين، مابونيه في الانستغرام وفيسبوك جميع التواصل اللي هما بنفس الاسم جولد قطان، تكوني مابونيين معاهم وتشري لي برك غتدخلي للسحب المسابقه. واللي البنات اللي بارطاجات القناه اكبر عدد اللي لقاوها هي اللي بارطاجات اكبر عدد في يعني بارطاجات القناه الاكبر عدد من لي زامي ديالها هي اللي غتدخل المسابقه وتكون ضروري شاد جلابه غتدخل المسابقه ديالنا. وغنديروا السحب البنات على لاشين ديالي في اليوتيوب مباشره. راكم عارفين عندنا في القناه عندنا الشفافيه المصداقيه، يعني راه غندير لكم فيديو هكا، غندير لكم فيديو مباشره على اليوتيوب وغيكون السحب البنات. واللي اختي اللي غتكوني اختي عندها الزهر، علاش اختي انت تنجي غيكون عندك الزهر غتدخلي شاركي في المسابقه. اللي غتكون فائزه ان شاء الله غتوصل حتى لباب دارها ما غتخلص حتى شي حاجه كما قلت لكم. جلابه زائد فولار زائد التوصيل بالمجان هادشي كلشي اختي فابور غيوصلك حتى لباب دارك كما قلت لكم. غيكون اخر اجل في المسابقه هو نهار واحد في شهر واحد، يعني نهار واحد في 2022 يا اختي غتدخل عندك بهجه يا اختي بلي كادو غتوصلك حتى لباب دارك. نتمنى البنات نكون وضحت عليكم ونكون خفيفه ظريفه على قلبكم. وغنخلي نقول لكم بيزو لكم باي باي عليكم. دخلوا البنات كلكم هجموا في الكومونتيرات اللي عنده شي سؤال اللي ما فهمت شي حاجه غنجاوبكم كاملين ومرحبا بكم كاملين.